السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكل متابعي الكرام في هذه الحلقة. كما كتشاهدوا معايا، عندنا واحد النوع من انواع les prises. الفرق بينه وبين les prises étanches الاخرين، عنده واحد ال sécurité، يعني عنده مفتاح. الا ما كانش مفتاح ما يمكنلكش تخدم هاد ال prise. كما كتشاهدوا معايا، بالنسبة لهاد les prises كيتحتاجوا مثلا في محلات اللي كيديروا les prises، يعني كما نقولوا خارج المحل او مقاهي. ممكن يعني فاش السيد يبلع المحل ديالو غادي يبلع ال prise، يبلع يعني المفتاح، او كذلك مثلا في الناس اللي عندهم الجردة كذلك حتى هما، يعني حفاظا على سلامة الأطفال ديالهم، يمكن يديروا هاد ال prise، يعني شغلهم يعني غير الناس الكبار، يعني في كما كنقولوا يقدروا يكونوا في شي اماكن اللي ما تحتاجوش بزاف، غادي نحتاجوهم غير في بعض الاحيان. فكيكون المفتاح كما كتشاهدوا معايا، وكنتمنى من la vidéo يكون نال الاعجاب ديالكم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد ان شاء الله.